مطيشه ب10 ديال الدراهم. الاثمنه بشكل عام تتراوح بين 5 دراهم، البصله دايرة 5 دراهم و10 دراهم، مطيشه ديال 10 دراهم للكيلو. Alors خديت البصله 2 كيلو، خديتها ب5 دراهم، 2 كيلو ب10 دراهم. خديت كيلو ديال مطيشه ب10 دراهم. خديت كيلو ونص ديال خيزو ديال 7 دراهم الكيلو. الخيار 7 دراهم. الخس 8 دراهم، خديت فيها جوج ربيطات. courgette ديال 6 دراهم. فلفله دايرة 7 دراهم، خديت فيها نص كيلو. وبطاطا دايرة 9 دراهم. اذا هاد الثلاثي الخطير، بصله وبطاطا ومطيشه، بصله 5 دراهم، بطاطا 9 دراهم، مطيشه 10 ديال الدراهم. الربيع ديال درهم ونص للربطه. خديت ربطه ديال القزبر وربطه ديال المعدنوس مع 100 غرام ديال الثومه، هادو بجوجهم 8 ديال الدراهم. خديت نص كيلو ديال l'haricot vert، حتى هي دايرة 12 درهم. المهم خديت فيها غير نص كيلو. دابا عندي المجموع هنايا في الخضرة بوحدها عندي 60 درهم على الربيع والثومه. هنا عندي 8 دراهم، هي 68 درهم. وخديت 10 دراهم ديال الزيتون الكحل، راه استهلكنا منه شوية هاد الصباح، و10 دراهم ديال هاد الزيتون الخضر. اذا عندي المجموع هنايا هي 60 درهم على 20 درهم ديال الزيتون هي 80 درهم، زائد 8 دراهم ديال الربيع والثومه هي 88.